صباح الخير عليكم خالتي خياتي، مرحبا وسهلا بكم. المحل تاعنا وين جاي في بلديه شبلي مقابل مدرسه بورزاق البشير. numéro téléphone تاعنا 0778 50 66 0 على الجديد والجديد والجديد والجديد. اليوم نهار غير تاع جبه، الجبة تاع 100,000. بسم الله ما شاء الله. نبداو ب les modèles حاجة شابه ونروحوا بالعقل، شدي لي حوار. بسم الله ما شاء الله. نبداو بالموديل هذا، قضيفه تاعها بزاف شابه، حاجة سينما style، حاطه كاع واش كاين، تجي standard. les couleurs تاعها فيها كامل les couleurs. السومه شحال؟ 190,000. 190. 190. عندنا ال motif هذا وعندنا ال deuxième motif هذا، يتبدلوا في les motifs. راكي حكمتها مليح، c'est bon من بعيد. شحال السومه تاعها؟ 190. 190. في les couleurs تاعها فيها les couleurs غير شابين، هاي ال vert، ال marron، bois de rose، ال gris، فيها les couleurs غير شابين. ارواحي لي لهنايا، زيدي لي الموديل هذا 250. 250. 250. les couleurs كيف كيف، في les couleurs غير شابين. نهضروا على les couleurs غير شوية شوية باش الفيديو ما يجيش طويل. ال mauve، ال vert، ال bordeaux، وهذه واسمها هذه في ال bleu، وفي هذه gris تاعها. السومه تاعها شحال قلنا؟ 250. 250. ريحي كيما راكي، انا نجي ليك بنتي، ما تجيش كاع ليا، ما تشقاوش كاع ليا، ضياف ربي ليك. ال motif هذايا بزاف حاطه ثاني شباب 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 شباب. 250، 250. les couleurs تاعو 250. غير الشابين. عندنا موديل واحد اخر، بسم الله ما شاء الله. les grandes tailles اختي العزيزة، ما ديريش ريجيم من الاخر، كولي العجين بصحتك، رواي تقلشي عندي. ليك موديل بسم الله ما شاء الله في les grandes tailles، 6XL تلبس واحد 54 56. بسم الله ما شاء الله. ليك خدمة كاع واش كاين، حاجة top. les couleurs تاعها كامل كاين. السومه تاعها 250 كالعادة، 250. 250. عندنا الموديل هذا تاع كل يوم، شوفي هذه top، هذه هي 150,000. les couleurs تاعها 150، 150. العزيزة تحت شعار واشنو؟ ما ديريش الريجيم، كولي بصحتك اختي العزيزة. عندك في les grandes tailles، روحي وعيطي لجيرانك. قماش تاعها بزاف شابه، مخدومة قانون قانون، جاية طويلة. les couleurs تاعها كامل كاين. عندنا ال motif هذا وعندنا ال motif هذا في les grandes tailles. بسم الله ما شاء الله. اختي العزيزة ما تزيديش كاع تخمي على اللبسه. الله يبارك، قد منهم قسمه تخدم. عندنا الموديل هذا ليك في الهابي، خدمناها الضربة الاولى، تجيب les cordons يتزير هنا في الصدر، مخدومة ب les motifs، حاجة في ال top. السومه تاعها 140. les couleurs 140. خياتي شابه ولا غير شابه؟ مصطفى الشار vert، ال bleu، دوك نحكوا للشار، ال bordeaux، ال gris، فيها دنيا les couleurs. فيها كامل les couleurs. ال motif هذا deuxième motif تاعها كيف كيف 140. 140. 140,000. كيف كيف motif واحد اخر. les couleurs bien sûr فيه كامل للوان. هضرنا على الشال ونروحوا على الشال هذا cache-nez ولا شال ولا؟ شال معليش، parce que انا سميه cache-nez، سميه شال، سميه واش حبيت. شحال شباب شاب. انا كي قلت لك ندي واحد على بالي بزاف شباب. 100 mille، 100 mille كامل كاينين. اللون الشباب للعاجل اختي العزيزة. دوكا عباك واش تسمعي غير 100 mille. OK، الموديل اللي نرفدو دوكا شحال يدير؟ 100 mille، 100,000. 100,000. عندنا الموديل هذايا، دوك نبداو بالعقل شوية، خالو انا ما صورهاش. les couleurs تاعها الكغانا، الغاز، البلو نوي والجون والنوار. les tailles تاعها L، XL، 2 XL، 3 XL. عندنا ال motif هذايا لبنى، قلت لك سقمي لي جبت هذا دائما حطيتوهم لي تسمى نبقى نسقم انايا. les couleurs تاعها كامل كاينين. كامل كاين. شحال السومه؟ 100. 100 mille، 100. كيف كيف عندنا الموديل هذا 100. les couleurs تاعو كيف كيف كامل كاين. voilà شحال؟ 100. 100,000. عندنا الموديل هذا الواعر تاع الواعر تاع الواعر. هذا قماش تاعها بزاف شباب. les tailles تاعها كيف كيف فيها كامل les tailles. اللباسه ما شاء الله. السومه تاعها شحال؟ شحال؟ 100,000. les couleurs تاعها كيف كيف كامل كاين. عندنا الموديل هذايا الزين تاع الزين تاع الزين. 100,000. مخدومة طويلة قانون كاع واش كاين. 100 mille. les couleurs ما تقوليليش عليهم كاع كاين les couleurs. عندنا تاع العنيبرات هذه 100 mille. les couleurs تاعها كاع كاين. كاين الزين هذا ليك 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 ديري عقل 100 mille، 100,000. 100,000. les couleurs تاعها كاع كاين. عندنا هذه يا خياتي 100,000. 100 mille. les couleurs تاعها كامل. كاين ارواح تشوف. حبيت ولا طاحت له؟ ارواح طاحت. عوينه هذه طاحت لنا، معليش. ما نامنش انا بالصوالح هذو من الاخر. عندنا هذه حاجة شابه. بسم الله ما شاء الله. ولا مركبت له هذه. انا درت له شال خاطرش باش ما تمرضش. 270 270,000 les couleurs. غير واحد شوفي اللوان تاعو. 270 هذا ال peignoir، وهذا الشال دوك نهضر لكم عليه شحال شباب هذا. 270 ليك. ها فيه ال bordeaux، ال rose، ال beige وال gris تاعو. عندنا الموديل هذا كيف كيف بزاف شباب ثاني سي محمد. les couleurs تاعو كامل كاين حاجة فطو فطو فطو. شحال؟ هذا 280، 10,000 زيادة. 280. les couleurs هاو البيج هاو البوردو وهاو ليك ال saumon تاعو. كيف كيف نجاوبوا على واحد les commentaires خليته هو التالي نجاوبوا عليه. كاين بزاف les commentaires يقول لك باللي يا ودي نشوفوه في الفيس يضحك ويقصر، mais كي نجيو للحانوت ما يقيمناش وما يورينا السلعة وي présenter لنا السلعة. اختي العزيزة نشرح لك غير بوضوح برك. حنايا les clients تاعنا كاين les clients اللي نعرفهم لي يوميا في دله هنايا، normal نوض ليها تدخل ن présenter لها سلعه. وحده براويه ما تقدرش تضحك. كاينه وحده زعما par exemple وحده jamais دخلت ليا première fois ما نقدرش نروح ليها. تضحك معاها. هذا من باب الاحترام، كل وحده mentalité تاعها، كل وحده وكيف قادر نروح ليها تقول لي لا لا خويا صحيت راني نشوف وحدي على جال هذا الشيء. mais سهلة مهله اختي العزيزة، تدخلي للحانوت تلفت لك bien sûr راح تلف لك السلعة هذه اللي شتيها ما راحش تشوفيها، bien sûr محطوطة في الارض تفوتي عليها وما تشوفيهاش. خاصة كاش حاجة جوزي ليا ال comptoir قال خويا العزيز خصني جبه شباب ن présenter لك جبه، ما عندنا حتى problème، ما عندنا حتى مشكل. يعطيكم الصحة وبارك الله فيكم وشكرا. يعطيكم الصحة خياتي. نحبسوا ولا؟ صح.